يهنيك. منين معنا الاخ رزقي؟ اوروبا. اوروبا، الله يبارك. ولكن اصلك منين انت؟ جزائري، تونسي، هندي؟ تفضل. جزائر. تفضل خويا. جزائر، جزائر. جزائري، الله يبارك، ça fait plaisir. مرحبا بك وليد بلادي، على العين وعلى الراس. وش بك؟ malgré tout تكون من اي دولة نرحبوا بك احنا. يعيشك خويا، بارك الله فيك. الله يسترك. تفضل تفضل خويا، حبيت تقول حاجة، حبيت عندك message حاب توصله، حبيت؟ حبيت سي طارق شي نهار ما تهدرش في السياسة بزاف. السياسة فيها المشاكل، شتا السياسة فيها المشاكل يا خو. طارق هذا يحب المشاكل، وانا نضل نهضر معاه، صدقني، نقول له طارق خطيك من السياسة، دورها سبنشيقة وزبادي وموسكوتشو تخرج عليك. يقول لي لا لا طارق، بديت فيها، خليني نكمل، انا ما نرونديش، بديت نكمل. والله غنضل نهضر معاه، نضل نهضر، يا طارق احشم، طارق خليك، طارق ما تزيدش تقول هذيك، طارق. هو يقول لي يا ودي تغنانت، عنده تغنانت شاوي، سيد مقود كاع، سيد شاوي هذاك طارق. انا نضل نهضر معاه، راسو يابس، راسو يابس. نقول له طارق دورها زبادي موسكوتشو، يقول لي بديت فيها نكملها، كاسكوسي ما فيها والو، عمره ما ربح وش يخاف يخسر. فهمتني العزيز؟ وانت وليد بلادي ورانا خاوه ورانا جي. المراركه هذوك يا خويا تاع بوزبال، بصح من داك يزيدوا عليها، فهمتني؟ صح ولا لا؟ لا رزقي. ولكن المراركة عايشين حياتهم وحنا خصنا نعيشوا حياتنا. لا بوزبال خويا، كاين واحد الفئة من البوزباليست خو، كاين من انت من وين في الجزائر، منين؟ بليده. بليده، الله يب شحال matricule تاع بليده؟ شحال يروح لي من داك ننساش ال matricule تاع الطوموبيل تاع بليده، شحال يروح لي من داك نحب شحال؟ انا عايش 50 سنة في اوروبا. الله يبارك، على بالي ال matricule تاع بليده ما يتبدلش هو، انا من عام. انا ما على باليش. ما على بالكش، معليش. عباك خطره بابا كان يحكي لي، قال لي يا طارق وليدي، قال لي يا طارق، حنا تربيت في العاصمة، فهمت؟ قال لي من داك لازم تولي لاصلك. قلت له علاش بابا، كيفاش؟ قال لي اصلك هو الصح. قلت له كيفاش؟ قال لي اروح نحكي لك واحد الحكاية. قال لي خطره واحد الحمار واحد البغل سقساوه، قالوا له يا البغل شكون هو باباك؟ قال لهم خالي العود. علاش يحشم باباه؟